ما أصعبها. أبصر ليش، أبصر مين داعي علينا. من هيك نهار ما عدنا شفنا نهار مثل الخلق. خربنا. قال الدورة اللي بيروح بيروح بيرتاح، الدورة اللي بيبقى. أنا ما بدي أتجوز، ما بدي أتجوز حدا. كيف شكل؟ رجعوا قولي لي هلا شوف. ليلى أنا نصيبي انقطع لأني ما ردت أكسر بخاطر أهلي، مش بدك أنت جرستينا وحطيتي لنا راسنا بالأرض. هيدا فستانك، خدي أختي، يا محبة يا مفضلة، الله يلعن الساعة. وليش صاير لي؟ ليش صاير لي كل لحظة الله ما خلقني؟